دار ليه درهم ديال النشاط. درهم ديال النشاط، يلا سير درهم وحبس. ودرهم فيها البركه. شي حاجة مسخوطه. قلبنا صافي، تناضي صافي، اللي خصني خدام انا صافي، الطوموبيل خدامه. دابا المشكل هو الا كانت هذيك الطوموبيل ديال location. دري صاحبي كان وقع ليه واحد الكسيده في واحد الطوموبيل، خلص شي 2 المليون اصاحبي، ومن بعد فاش غادي يجي يراجع داكشي غيلقى راسو انه تنصب عليه في هذيك اللعيبه. هو اصلا كان يخلص مثلا واحد 5000 درهم ولا شي حاجه. So boys and girls، مرحبا بكم في فيديو جديد، معكم دوكرا، وفي هذه القناة هذه كنقدموا ال réaction. فإلا كتعجبك هذا النوع ديال هذا المحتوى ما تبخلش عليا بال like وال support ديالك، وتنشكركم على التفاعل ديالكم في الفيديوهات الاخيره، وان شاء الله ما جاي غير الخير. نبداو ال réaction ديالنا بلا ما نطول. العز حصل. العز حصل، عندهم فيديو تاعو خاص يسلكها وصافي. دابا غادي يلعب معاه باش يهرب. ما عنده ما يدير، خصو يلعب معاه. الهي بالله باش يهرب. اي اي تبع من طاحتي مساكين، الله يحق الله خصو يسكت. كثرت الهم كتضحك. مسكين، دابا خصني تفك منه، دابا يشوفني غادي يسلس. او بغا يسلس، هو وري العقل يا جي امك في غادي يا بدا طلق منا والله هادشي. لا والله حرام، الشدة ديال العمى في الظلمه. ثم ابتسمت بأسنانها السفلية. ازاي يعني؟ مساحة تصويره، الله يرحم باك. اول نقطة غنطرقوا ليها، شيماء، واش كتصلي بالضفار؟ كبيده ديالي، انا عارفه بلي زعما الضفار ماشي مزيان نصليو بهم، والله الا عارفه هاد النقطه، ولكن انا واحد الانسانة ما كديرش الضفار ديما. مرة مرة كبيده ديالي، كيكون عيد، كتكون شي مناسبة بحال دابا تسافيره وتشهيتها، كنديرهم في اليديدات ديالي. واش كنقول لك كبيدات، اللهم نتوضا وندير نيه زوينة ونصلي بهم ولا نقطعها بمره. دابا انا تشهيتهم. شوفوا شي واخ شي نتوما كتشوفوا، والله ما كنديرهم ديما البنات، مرة مرة كنقول اللهم تشهيتيهم ديريهم، ديري نيتك زوينة حسنه مع ربي الحبيب وصلي، ولا تقطعيها. المشكلة راه باش كتقطعيها راه كتبقاي قطعاها وديرها خايبه، الله يحفظ والله. Du coup انا واحد الانسان اللي ما نقدر صراحة ما نقدرش نقطع الصلاة ديالي، ومرة مرة هكا كنديرهم كبيده ديالي صافي. والله يسمح لينا، الله يغفر لينا، كلنا كيكون عندنا واحد الوقيته كيضعف لنا شوية الايمان، واخا راه ماشي مزيان، ولكن المهم كنقول اللهم شد في صلاتي ولا زعما، ولكن انا واحد شوية كبيده ديالي ونحيدو مع مسافرة وداك الشيء. المهم هاد النقطة هادي جاوبتكم عليها، parce que اول نقطة. المشكل هو انه النفس ديال بنادم هي اللي خايبه، اما هي راه النية ديالتها راه حسنه، ما بغاش تقطع الصلاة ديالها، وفي نفس الوقت باغا تحافظ على الجمالية ديال الاظافير ديالها. ولكن ما نعرف، قضية عندنا حنا الدراري ساهله ياك. انا الدراري هذا هو البودي جارد ديال الياس المالكي، تبارك الله. شوف معايا تبارك الله، الله يحفظه من كل عين وكل شر، ديناصور تبارك الله. السيد هذا تبارك الله باش وصل لهذا المستوى العالمي. السلام عليكم الاخوان، تحياتي، يا بسم الله. يا سلام على الحفل البيتزا جاي ما شنو. هادشي راه كنشوفوها سميتو. تحياتي. هذا السلام. تحياتي. لا غامطلع، فهمتي؟ زعما حيت نشوف commentaire تيقول لك ما تتعرفش لا غامطلع السيد. واش دابا كاين شي واحد مازال ما عرفش البيتزا؟ راه الناس في العروبية راه تيقادو حتى هما بيتزا. دابا راني تا ساكن في عروبيه، غادي تيقول لك بنادم لا راه ما عندكمش التكنولوجيا ولا شي حاجة، وانت راه عندي fibre انا في العروبية. لا قدام. Reception please. اه. English. No English, no English. French, French, Arab. Thank you so much. حدي هادشي، حدي thank you. Good morning. شنو اخر؟ Good night. Please. And واحد اللعيبه، les influenceurs الكبار اللي عندهم ارقام كبيرة وداك الشيء، ديروا les cours صاحبي، تعلموا l'anglais، تعلموا l'anglais باش انكم يتفتحوا لكم افاق كبيرة وما تبقاوش غا في المغرب. بحال دابا المال كيفاش كان مشى لداك l'événement ديال UFC صاحبي، انا متاكد انه كون كنت عندي مع l'anglais كنت دبر عليه شي collab تما كبيرة صديقي الجميل مع السعودية ولا شي حاجة بحال هكا. واش ممكن نتمشى من المغرب للميريكان؟ وهي تتبان ما يمكنش، mais راه ممكن. نبداو من ورزازات، ندوزو على كاع الدول ديال شمال افريقيا كاملين حتى لمصر، ديك الساعة فلسطين، لبنان، سوريا، من تما لتركيا وجورجيا. ديك الساعة تجي اطول مسافة عندنا في الرحلة اللي هي روسيا، اللي ندوزو فيها ابرد قنت في العالم سيبيريا، حتى نوصلوا ل Bering Strait، 88 كيلومتر بين روسيا والاسكا، تتجمد فوق الشتوى. من تما ندوزو لالاسكا اللي راها ميريكان، من موراها كندا، واخيرا ندخلو وسط ميريكان. تما ندوزو على واشنطن، اوريغون ونيفادا، واحنا في لاس فيغاس. هاد المسافة اللي بين ورزازات ولاس فيغاس المجموع ديالها اكثر من 20 الف كيلومتر. في نظرك ممكن يمشيها شي حد؟ واش ممكن؟ اكثر من 20,000 كيلومتر، تبارك الله، يعني غادي تجيب الدوره. content زوين هذا اخي الجميل. غنخلي انستغرام ديالو، ما تعرف هذا الفيديو هذا يضرب مشاهدات كثيره، يقول لك حنا خدينا ليه ال content ولا شي لعيب. تقدر تضرب دابا انت 20,000 كيلومتر على رجليك، نعطوك عدد لا محدود من الفلوس ونعطوك عدد لا محدود من الماكلة وعدد لا محدود من الوقت، واش تقدر تضرب 20,000 كيلومتر؟ غادي نقول لك هاد الامتحانات كاملين والدخول والخروج من 8 12 2 6، وهاد بوليكوبات اللي كيطبعوا، وهاد المراجعات اللي كدير، وهاد الفياق بكري، وهاد الطوبيس هرب عليك، وهاد الطاكسي هرب عليك. عندك يصحاب لك غادي تخدم ب2 مليون الشهر، غتبدا ب 5000 درهم، 4000 درهم. هادي راه في راسك. شتي الا كنتي مازال كتقرا. هو راه المشكل غا ضحك في الفيديو ديالو، ولكن راه كاين بنادم غادي ياخدو sérieux وانه غادي يدير بالهضره ديالو وغادي يدير بالناقص من القرايه. شوف القراية كيف ما قلت البارح في واحد الفيديو، سلطان ما يمكنش لك انك تستغنى عليه، والقرايه كتزيد لك الذكاء ديال العقل ديالك. so الا مشيتي حتى درتي شي مشروع، هذاك الذكاء اللي اكتسبتيه عبر القراية غادي ينفعك باش انك تكبر المشروع ديالك. راه شحال من واحد مكلخ وعنده الفلوس وعنده راس المال ولكن ما عندوش الراس، حيت الفكرة ديال راس المال هي فلسفة في شكال ديال انه الراس عاد المال. so انت الا كنتي مكلخ وما قاري حتى شي حاجه، راه واخا نعطيك راس المال ديال الدنيا والدين، راه ما دير لا مشروع لا حتى شي حاجه. هذيك اللعيبة ديال لا راه ما عادش نخدم عند بنادم، لا راه ما عادش نخدم عند اللعيبة اللي ما باغيش انايا، لا راه غادي نخدم في البلاصة فلان فلانيه. الحياة عمرها ما غادي تعطيك داكشي اللي باغي انت exactement. الحياة غادي تعطيك النص ديال داكشي اللي باغي نتايا باش تختبر، باش تعرف راسك انك راه قادر انك تطور من بعد داكشي القليل اللي عندك نتايا. فهمتي الفكره؟ واخا انا تندخل وخرج شي شوية في الهضرة حيتاش ما تنوجدش شي سكريبت فاش نبغي ندوي قدام الكاميرا direct، ولكن اخي الجميل قرايه سلطان، وشد الباك ديالك اخي الجميل، وبركة من scrolling في انستغرام وتيك توك. انا راه كتشوفني كنلوح دابا فيديوهات وكذا، كنضحك وكنشط وكذا، لا راه من بعد فاش كنطفي الكاميرا وتنمونطي وهذا الشيء راه تمشي تنقرا شي كتاب راه هو من مورايا، تمشي تنگيمي حتى انايا شي بخطرات، كنمشي كنسمع بودكاست، نخدم خدامي وحدين اخرين في انترنت، فهمتي؟ so هذا ما كان الاخوان في هذا الفيديو هذا، نتمنى انه يكون عجبكم ونتمنى انني ما نكونش طولت عليكم. وشوف، ثلاثة ديال الحوايج خاصك ديرهم في الحياة ديالك اخي الجميل. الاولى هي الصلاة ديالك، وهذه بديهية خاصك ديرها. ثاني حاجة هو انك تقاد النعاس ديالك، حيت الا قاديتي نعاسك غادي تقاد صلاتك، غادي تقاد حياتك. وثالث حاجة اخي الجميل هو فكر وفكر وفكر وعاود فكر في اي حاجة باغي دير في هذه الحياة هذه وطبقها، ما تخليهاش ديما في العقل ديالك، وخليك ديما ضحك وديما ناشط، وهذه غير حياة وغادي تدوز، ومن بعد واحد 100 عام راه غادي تبقى غير histoire في اذهان ديال شي وحدين. هادشي الا درتي شي لعيبه. السلام عليكم، تشاب تشاب.